مني الشوق، قلبي بعدك محروق، يلي تجري في العروق. تجيب لي شي راجل نتزوج ونتهنى من هاد الخامجات. وحده مقابله لي الماكياج، وحده حكا انا غنقرا باغا نولي دكتوره. واش انا يا اختي انايا دايرين انا نشقى عليكم؟ وجدان عافاك ال gloss ديالي ما بانش ليك؟ يلاه اللي قلنا، يلا كنا داويين عليه. واش اختي ملي كتبداي تقلبي على gloss ما كتقوليش نجي نعاون اختي نخمل معاها؟ ما تقوليش نمشي نغسل ليها غير الماعن؟ واش انا مني نفيق حكي الخوامي ديري صبني لهم حوايجهم فعلي لهم واش انا جيبيني خدامه عندكم؟ انا لا اختي، انت كتموتي عاشقه حك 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 فرك فرك فرك. انا اختي ما قعدتيش معشقه، انا اختي كنماكي الا كان شي صالون جديد نمشي ليه، الا كان شي ماسك جديد نجربه. اما اختي الشقة وداك الشيء اش بيني وبين شي شقه؟ ايوا اختي ما تشقايش اختي، صبني حوايجك طويهم قاديهم تقاشرك طرفيهم، ولا هادشي تا ما عندكش معاه الراجل على من غيديك يديك على مكياجك. ومال اختي انا الراجل غنسني معاه عقد ديال الخدامة. راجل اختي انا باغي شي واحد لاباس عليه وش يجيب لي الخدامة وتشقى عليا مابقاش نسمع نقير. دابا gloss ي فين هو؟ واش شي لاباس عليه وكيبغي مرتو تشقى عليه؟ مالو غيجيبك يحطك مونيكا ديكور؟ gloss اخرى داتو ديك السليعفانه داتو مع la salle. شي ما كاع ما كدير بلا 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 بلا. واش ما كتقاداوش؟ اين هو اسلوب الحوار؟ اين هو الادب؟ هاي بدات عندنا الفلسفة ديالك. بغيت نعرف انا واش كتمشي لهاد la fac، واش انت مع شي منظمة ارهابية ولا كتهضري باللغة العربية الفصحى؟ عافاكم. اول حاجة الاحترام، انا واخا صغر منكم ولكن راني مربيه عليكم تبارك الله. لا لا مرابيه. تعايرينا. انا يا حوايجك كتفيق تلوحي السروال هوك الكيلوط هوك السوتيامات هوك وتجي تقولي انا مربيه عليكم. بحال كتعايري فينا كتقولي حنا ما مربيينش وانت مربيه. سمعتكم كتهضروا على شي gloss ياك؟ gloss الجمال الطبيعي. شوفوا فمي، شوفوا نتوما فمكم عليا باليمين وتقلبي لها الشكاره تلقاي عندها. لا شنو لا لا حرام حرام تحطي يدك على شي حاجة ماشي ديالك. فانا شتي ديك la fac. دابا انا بغيت عكر غتجبدوا لي عكر، ما غتجبدوش لي غنتحر لكم. العكر شاري غالي وبزاف باش غيعطيني سفيان عاوتاني باش نشري العكر. بغيت عكر معايا راه اختكم الكبيرة زعما. عكر اللي قلنا اللي قلنا اللي قلنا داكشي اللي مقابلين ليا انا. جيت اخويا جي اخويا فكني مع خواتاتك. شوف نقول لك سفيان انا ما جايبينيش انا خدامه عندكم هنايا. دابا شنو واقع؟ واش شي واحد بقى ينعس في راحته في هاد الدار؟ ترى ما بقاوش كيحترموا، راه ما بقاوش كيحشموا، راه نساو انني انا اختهم الكبيرة، راه شي نهار غيجلطوني. دابا شنو واقع؟ شنو واقع؟ لا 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 شنو واقع؟ خويا عافاك فلوس transport، انا ما قدرش على هاد المحادثة العنيفة. محادثة اش ما قلتي؟ العنيفة خويا. العنيفة ولا ما سكتيش غادي نعنف امك وغنعنفكم كاملين. دابا شنو واقع هنايا؟ اييه تعنفوا منا كاملين باش تجي تقول لهم احترموا اختكم الكبيرة وعاونوها في الشقة، جاي كتجمعني معاهم. خويا انا ما يبقاوش يوصلوا ليا الماكياجي، انا ماكياجي كنشريه غالي كيبقاو يوصلوا ليا ليه ويديروا منه، في الاخر كيجيو كيعيبوا عليا وكيقول لي انا مقابله غير الزواق والماكياج، هما راه نص ماكياجي كياخذوه غالي. شي مشكل هنا اختي؟ لا ما عندك والو، ما تكالماي مدراستك قرايتك قرايتك قرايتك. راه كدير السبب القراية باش ما توصلش لمي انا سفيان. اش تقول ماكياجك؟ بيتك. يلا بيتك. انا كنتناقشوا. بيتك. النقاش هو كل بيتك. نقاش هو اسلوب الحوار. شنو ما عندكم لا نقاش لا حوار لا جمال لا دين لا والو. انت شحال عندك؟ بيتك وبيتك. سير bye bye. دابا ديال التربية دابا شنو بيتك؟ صالونك شقاك ياك اخويا صبانك جفافك شراطك. واش غتجلطوني؟ راه انا مش غتجلطوني، انا راه غادي ننتحر. لا بقيت مشبعكم نتوما شي نهار غننتحر. عرفتي اش دير؟ وشي لا انتحرت ما تبكيوش عليا. عرفتي اش درتي؟ قهوتك هي الاولى. قهوتك هي الاولى. عطيتكم الله ياخذ فيكم الحق. صافي ايوا انا درت راسي، انا حتى حد ما ضربني على يدي. خايبة وداتو التركي وانا بقيت جالسة نترس على خواتاتي. بديتي تنوح ديال المصريين في شي هزو مالك؟ واحد صاحبتي شو زرقاء وتزوجات بتركي. وجدان بغا ندوي معاك اختي في واحد الموضوع. مني انت ماشي منصف، انت خائن، انت ما مزيانش. نشرح لك اختي علاش دويت معاك قبيلة وكاك. وانت هي كبيرة وانت هي مولات العقل. ياك اخويا راه كبيرة، خصني نكون في دار راجلي دابا، انا خصني نكون لابسه وانا كرهت جالسة دايرة رجل على رجل وحاطه شوية البنان والعنب ونقول راك راجلي. خصك فرعون انت على هذا الحساب وبداو نشو عليك. صافي دابا شوف انا والله حتى امنيتي كاملين تزوجوا نتزوج انا. حيد عليك السليعفان ديريني بحال الخدامة. لا بالعكس نضل نشقى ونضل نصبن. لا لا تدصر عليا البرهوشات. لا ما ندصرهمش. ولا سيري البيت ما ندصرهمش. دراستك ولكن انا سرينا. ما عرفتيش علاش. سري وسمعي ما بغيتش نقرا. عرفتيش علاش؟ راه حيت انت كنشوف فيك منى راه انت ما تشوفش في امك اخويا انا اختك، ما تشوفش في امك راه سمعيني دابا منى ماتت. سمعني اختي، انا دويت معاك وكاك واحد الشيء الكبير ولا طلعقه. وشتي دابا ملي بقى فيك الحال، انا دابا غادي ناخذ لك حقك. يلا لالا. نوض نوض، قول لي تنوض تغسل دوك الماعن. غتغسل، ولكن غير فهمي، واخا تغسل واش خليهم زفرين، واش عاوديهم، هي المشكله. ولكن ما تعيطيش قدامهم. لا. خليهم يحترموني، انا اكبر منك ب3 شهور. وفهميني اختي، انت مولات العقل وانت كوني كاينه، ولا اخرى باقا كتقرا ولا اخرى باقا صغيره، باقي ما فاهميش الحياه، يكبروا شوية يفهموا الحياه. غيدريبليوني بجوجهم، غادي يتزوجونا، نبقى جالسة شوف. هنايا، باي. انا دابا غادي نوض. نوض. غناخذ لك حقك. نوض. واش شي نهار يجي شي ولد منال. امين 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 امين. تسمعيش والعلوه؟ ما كتسمعيش؟ آه. كتسمعينيش؟ كنسمع. شوفي، اخر مرة تهضري مع اختك بديك الطريقه، المرة الجاية تهضري معها بديك الطريقة ما غيعجبك حال، وختكم الكبيرة غادي تحترموها. انا لا شيبتوني في هاد الدار. هي حيتاش الكبيرة كدير لها الف حساب وحساب، وانا ديما كنقول لك المتوسط محقور، ماشي مشكل. ما كاين لا الف حساب لا والو، كنشوف كلشي بين عيني، السيدة تصبن، تجفف، تنشر، دير كلشي، وانتوما ديري لينا، طيبي لينا، غسلي لينا، وجدي لينا. وانا مالي خويا انا؟ هاك ايه، بقاي شدوا معايا بهاد حتى ما الطريقه. تخوتش عليا، والله تخوت عليا تبدا نبكي وندير لك الشوره مع الجيران. ما تبقايش تدوي معايا بديك الطريقه، والله هاد المرة تدوي معايا بديك الطريقة يا تنسلخك، والله تنعلقك، الا ما نشدك بشي صمطه ونبقى نضرب فيك حتى تبكي. اخر مرة عاد تطلبي منا السماحة دابا. طلب منا السماحه. لا، تطلبي منا السماحه. مستحيل طلب. غادا تطلبي منا السماحة وغادا تبوسي لها على راسها، حيت هي ختكم الكبيرة وعارفه مصلحتكم. هادي ديال طلب السماحة اما. وين يا ولد وين؟ صافي اخويا، ما يكون على خاطرك. شوف. جيب لنا هي، انا كاع ما كتجي مني. سير. انا. سير، غادي ناكلك دابا. هي مسكينه كبرات وباغا تزوج، ولات sensible. وانا مالي اخويا؟ وانا مالي؟ ما كندير لا والو، انا داخل سوق راسي. شفتيني انا جالسة في البيت، يا كنقاد في رجلي، يا كنقاد في ايدي، يا كنقاد في وجهي. وانتوما شيبتوني في هاد الدار وما بقيتش عارف كيفاش نتصرف معاكم. قص زيرت معاكم كتندموني، رخفت معاكم كتندموني، ما ديتاش فيكم كتندموني. يا ربي الا كانت شي دعوه من عندك يا سيدي ربي، انا بغيت شي ثلاثة الرجال كيما كانوا. لا خويا، ماشي كما كانوا، انا بغيت يكون لاباس عليه. جوج كيما كانوا، واحد لاباس عليه. ويكون حيد عليا هاد زوين. الخطيات، يكون زوين. ويكون حنين. ويكون حنين يا ويكون رب. ظريف. ويكون ظريف يا وما رب. يكونش مسموم بحالك. يا ربي وما يكونش مسموم يا رب. ويجي مني انا. يا ربي ويجي من، عرفتي شنو خاصك؟ شنو خاص؟ خاصك بوكيمون، خاصك ترسميه، خاصك تكتبيه. ما كانت. ودابا نوض طلبي السماحة من اختك. شوف، انا غادي نطلع عليكم ونبغيك تعنقيها وتبوسيها. صافي، راه 200 درهم، انا راه عطيتك. 400 درهم. هذا 400 ديال الغوات. هانتي. 200 درهم ديال سمعي. السماحة. شوفي فيا تي، ها ديك السليحفانه، غتعنقيها وتبوسيها على راسها هنا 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 هنا. بالضبط هنا. هنا، حيت هنا هي ديال المحنه، حيت والدينا الله يرحمهم كنا كنبوسوهم هنا. وراه نوضي وانا راه غنتبعك، راه غادي نشوف، والله ما دير هادشي اللي قلت لك. صافي. يا نهار كيدوز كحل. انا نوضي، انا ما بقيتش عارف كي ندير معاكم. يا ربي يا ربي دير الشاول ديال الخير، راه كيما درت وحله، زيرت وحله، رخفت وحله، ما ديتش فيهم وحله. لا اله الا الله. يا حبيبتي، يا جميلتي، ردي لي بوستي. بغيت نقول لك واحد الهضره. قولي جوج. ولكن ديري معايا عقلك، صافي؟ شنو بغيتي؟ عندي، شوف بغيتي اختي. تعاونيني في الشقه؟ اه. قولي غير شوية الماء. جيت باش نعطيك واحد الاقتراح. شنو هو الاقتراح؟ دابا انا عارفاني كنموت على القراية ديال الكتب والروايات والسيرة الذاتيه. اشنو بان لكم الا تنخرطوا معايا في واحد المكتبه، ومن اختي نخرج لك كتب ب 200 درهم، نتوما غادي تخلصوا 150 درهم وانا غادي نخلص 150 درهم. لا، نتوما تخلصوا 150 درهم، انا غادي نخلص 50 درهم. حنايا ما باغينش نقراو اختي. مالكم؟ نتوما غادي تنخرطوا معايا بالقرايه، غتنخرطوا معايا بالمال، نتوما غير بالمال وانا بالمعلومات. اصلا نقول انا اختي جاي عندي كصاحبي غدا تعاونيني تغسلي الماعن، تجفي ليا، تستعجلي على حاجتك، وسيري عند خوك، انا ما عنديش. راه الثقافة العامة غادي تنفعكم. سيدي، انا ما باغاش الثقافة العامه. انا الا كاين شي راجل كتعرفيه باغي يتزوج، قولي له كاين اختي، كاين شي راجل باغي الثانيه، ما عندوش مشكل في التعدد، الشرع اربعه، دير الثانية والثالثة والرابعه، اختي غير عدل بيناتهم. اما تقولي لي القراية ولا ما القرايه، انا اختي انا واحد الانسانة مكلخه، ما باغاش نقرا، ما عنديش مع القرايه. القراية خليتها لكم، تضلي تقراي وفي الاخر شي تضربي الجفاف على قلبك. عرفتي، عيناكي كبحر هائج. كسماء صافية، سيري حيدهم قدامي. كطبيعه خلابة. انت سيري حيدهم قدامي. ما شاء الله، انا دائبه في جمال عيناك، ما شاء الله. انت سيري حيدي من قدامي، سيري حيدي. اما اسنانك البيضاء، انا مشيت. انا وليت ضحكه خريامي، انا وليت ضحكه. سبحان الله، كما مشيت كما جيت كما باقي سعداتك. خويا اللي بقى في هاد البلاد السعيدة غيتبدل. بالعكس. الحمد لله ما لقيتيني كما انا. لا لا والله الا حنا اللي كنضربوا تما العذاب وتماره، وراك عارف حتى الغربة. الغربة فيها الفلوس وفيها الحياة، شوفك تنقى وعاد باش وليتي زوين وتبوقسي. وراه كنضربوا تماره حنايا. واش كتسحب راسك دابا حنا كنمشيو كنلقاو الفلوس؟ ودي تماره اللي كنضربوا في البلاد والله ما تضربوا قدا بالله. والله هذاك البرد اللي كاين تما ما كاين هنا، احمد الله وشكرو اصاحبي. ياك. ثلاثة السراول، ربعه البيلات، كتمي غادي مقدر. اخويا الشيء اللي كانت تماره مع الفلوس الله يطلينا بها. وانا كتبقى النهار كامل 12 ساعة خدام على 100 درهم اصاحبي. شوف الفلوس ما بقاش دوالها، شوف الغربة فيها الفلوس وكاينه الفلوس. دابا انت مالك؟ خاصك شي حاجة؟ اودي راه خاصنا بزاف اصاحبي. قول لي، قول لي. كنحشم انا، راك عارفني من صغري ما عنديش معايا خاص. قول لي خاصك الفلوس، خاصك شي حاجة. شوف خوك انا، الناس ديال الغربة حنا راه كنطلقوا يدينا وسخيين. عارف. صحابنا حنايا. عارفكم الناس ديال فرنسا الله يعمرها دار. ها انت دابا الله عليكم كتجي وكان الفلوس خسر لاوروبا. بنادم ياكل رزقو اصاحبي. رزقهم تبارك الله، الله يعطيهم الصحة. الله يحفظك. خاصك شي حاجة؟ خاصني حاجة وحده. قولي شنو جبت لك بعد؟ شنو؟ نسيت. رويحه ولا نسكافي؟ جبت لك رويحه. ياك. شوف خلينا من الروايح ديال اللي نكول كديرهم كنورد لك الحبوب. خديتها لك ب 400 اورو. ويلي. حيت تعزيز عليا. الله يحفظك، الله يكبر بك، الله ينورك. خواتاتك راه جبت لهم الصابون. شوف اللي جات منك سمين وعسل. راك عارف. لا ما كنتش ناوي نجي. فهمني على غفلة. حتى قال لك رجع، قلنا لي صافي نجيو نشوفوا. شوف ملي كتوحش البلاد كتكون ناعس كتفيق كتجي في حالك. سبحان الله العظيم. هادشي اللي كاين. اي اخويا عصام مرحبا بك، دار دارك. راه من بلا ما نهضروا في هذه القضية. انا ما بغيتش ندير لك انا شي اجعاز شي قلق. شوف مصروف على حسابي. شوف جي دار الشرفة كول شرب شي بانو والديك. عارف. غير هو كاينه واحد حاجة صغيرة ما ديرهاش مني قلة الصواب. شنو هي؟ دابا كاين شي خواتي تبارك الله راه كبروا. تبارك الله دابا كبروا قدامي هذوك. راك عارف كيبغيو يلبسوا، فهمتي، يلبسوا ما بغاو في الدار وكذا وهذه. غير اللحظة اللي ما نكونش انا في الدار حتى نجيو نمشي انا وياك. هادي les affaires انايا. صافي. ما قلتش لك؟ لا ما قلتيش ليا. جوج صناكات في المعارف. تبارك الله، الله يسلمك. انا واقف عليهم. نقدر انا ما نجيش كاع نبات معاكم. شوف راه مرحبا، غير هو باش هما ما يتخنقوش، فهمتي، ويحشموا خواتاتي. شوف خذ راحتك، انا باغي حاجة وحده. شنو؟ عمر ليا اتاي. شوف احسن اتاي غتشرب في حياتك من نعناع. الله يحفظك ليا. واحد الفقيقسات. يا سلام حلاوة. ملي تندوز l'appel. سير خذ راحتك. واه ما تبدلش. يا اختي قهرتينا بالحفاظه. واش عينك ما كيعماوش؟ عا خاشي عينك، عا خاشي عينك مازلك يا اختي. مالك اختي؟ الحياة راه ماشي بوحدها القراية، الحياة وانك تكوني انثى وانك تدوري براسك وانك يكون فيك معنى الانوثة. اما انت يا اختي مقابله غير الحفاظه وداك الشيء. واه يا ربي السلامة. سمع الزوينة، كاينين شي اشياء كيطلعوا من القيمة ديال المراة من غير ال talon، اللي هي الثقافة العامة. الثقافة العامة انت راه بنادم كيشوف المظاهر، ملي كتكوني غاده كيشوفك اش لابسه واش دايرة، ما كيشوفش الثقافة ديالك. ما علينا، شتي عصام الصقع تبدل. بغيت غير نصحح لك واحد المعلومة، كيقول لك تكلم حتى اراك. شتي راه ما كاينش هادشي اللي كيشد في المغرب، شتي هادشي ما عندناش في المغرب. باش تعرفي سي عليا موضوع. شتي عصام تبدل، كلام قرد. اختي انا ملي دويت معاه لقيت بلي اخر كتاب قراه هو فاش كان كيقرا، donc ما عندي ما ندير بيه كاع، ما عجبني. ما يمكنش عباد الله. واش كنت جلستي مع الدري سولتي على الكتب اللي قراتي شوية لاباس؟ وشنو بغيتيني نسولو مثلا؟ شنو الريحة اللي كدير؟ ها شنو ال restaurant اللي كتبرك فيهم؟ مالي يا اختي شحال الناس فاش كيجلسوا، فاش خدام، شحال عندك في ال compte، شنو الهوايات اللي كيعجبك دير. اما اش كتقرا واش من كتوبة قريتي، اش كتخربق من الزريعه؟ راه الزريعه عندو الكتوبه. على ذكر الهوايات، اول هواية كنعشقها هي المطالعة. كنحماق على يا اختي، يا رب يا ريت كون كان كيقدر يطلع على القراءة. بابا يا اختي المطالعة المطالعه، انت سير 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 ولد الصعب ولا عصام كدير؟ لا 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 لا، ça va منال؟ بخير. ça va شيماء؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ بخير. tu vas bien؟ واو، كيدوي باللغات. كدايره منال؟ صافي الحمد لله عصام. سبحان الله، دابا شي 2 ans ولا 3 ans كنتو صغار. ايوا شي انسان كيكبر وكيتطور. يلا مولات العقل، هاي كنتي كتبيني على فريت السنزور وتقولي اجي فين هو الشكلاط، فين هو كلشي مزيان. صراحة غادا مع القرايه. ناضيه. عرفتي شنو؟ تخيل معايا لقيت واحد المجموعة كي دايرة غادي تعجبك، ديال الفلاسفه. سمعيني سيدي، المجموعة انا غنوقف معاك، ديك تقراي على برا. حلف. صافي، الكلمة ديال الرجال. المانيا، المانيا please. قول لي عصام. ساري. هذاك الشيء ديال الفاشينيستا وداك الشيء كاين هادشي عندكم عندنا برا في فرنسا. بزاف. هادشي عندنا في فرنسا. الصراحة ما ولذلك كرهتش انا ندخل ال domaine ديال شوف. ديال عرض الازياء. منال، عطيني عقلك، انتيا هضرتي معاك ماشي دابا. صافي، المهم توقف معايا. عندي الموضوع مع شيماء. يلا تقعدي. موضوع ماشي تقعدي، ما تمسح لك العكر. تمسح لي العكر. بدي ديري من من الوسط. بعد غندوي معاك انت. صافي واخا. ان ان شاء الله. سمعينا شيماء. علاش ملي كتكون كتهضر معايا انا كتشوف فيها هي؟ خاصك تهضر معايا انا تشوف لي في عينيا. هادشي كتعجبيني. اواه. وعلاش انا قلت لها نوضي؟ ولكن هادشي بقى بيناتنا. كتفهم في هادشي ديال الجينات الوراثيه، ما لاحظتيش بلي انا وياك عندنا نفس الجينات؟ هادشي. فهمتي انت تما. وغنديك تقراي، ولكن بشرط. اللي هو شروطك اوامر. حتى شي واحد ما يسيق الخبار، هادشي كيبقى بيني وبينك. ويلي، انا راه حافظه السر، راه كنحفظ الكتب وكنحتفظ حتى بالاسرار. هادشي باش عاجباني وهادشي باش كتعجبيني، ها مثقفه. عرفتي اللي ديتك معايا لتما غيغيروا مني صحابي. وها انت. انا جاي. صافي، انا نتسناك، انا نتسناك. عفريته. شحال كنضعف امام الرجل المثقف. ويلي، هادشي راه صدق بصح، وقيلا عز عليا المراة المثقفه، وانا بقيت مقابل الماكياج وداك الشيء. شفتو بحال اللي عجباتو شيماء. عصام دخل اخويا. كي دايره؟ الله الا بخير. عرفتي اختك مسكينه كتبقى فيا، كتجيني بحال شي دري صغيور وما كرهتش نوقف معاها ولكن الغالب الله. كيفاش كتجيك بحال شي bébé صغيور؟ زعما بحال اختي الصغيره، ما تفهمنيش غلط. صافي، لا سولتك وصافي، اصلا هي راه بحال اختك سمعيني، الصغيره. سمعيني. شوف الناس ديال فرنسا كيعيطوا ليا من بعد. سمعيني نقول لك واحد الكلمه، عندي لك واحد ال projet. شنو هو؟ ولكن انت تختاري، بغيتيه في المغرب، بغيتيه على برا. شنو هو هذا ال projet؟ بغيت نحل لك شي جوج محلات، نشريهم لك ونلاصقهم لك وتكوني اكبر كوافوره. ودير ليا بلاصة ديال make-up artist وبلاصه ديال l'esthétique، ياك؟ ونجيب لك الناس المشهورين. جيب لي روسيات يديروا ال filler، دير داكشي كبير. شوفي، تخيلي مع راسك. زعما ما تهزيش الهم الفلوس. شوفي. اخر حاجة هي الفلوس، هي حاجة واحده. عرفتي علاش ندير معاك هادشي؟ علاش؟ كتعجبيني ومنك كنتي صغيرة ما عقلتيش كنت كنجيب لك الشكلاطه اللي كنتي كنخزنها في الجيب. صراحة اه. ها؟ عقلت. كتعجبيني. عقلت. وهاد ال projet غنديك لبرا. نقول لهم والو، اصلا خواتاتي راه مغيارات واخا يبانوا لك هكاك. ما نقول لهم والو، حتى انت ما تقول لهم والو. ويلي، انا دري صغير وفكري فين كتعجبيني. صافي، فكرت في الصالون. خليك في الراحة. مشاريع. حلمي. ماشي بعيد. حلمي، سيري انت حلمي مع مشيت. راسك. انا اصلا كتصوبي في العقل. مشيت انايا الله وليت انا سيده اعمال، كلشي كيعرفني. تفكرت بلادي امي وبغيت نولي غيريرين. كي جاك الغدا؟ تياش غنقول لك وتياش غنقول لك، علاش انا ما خديتش كاوريه؟ ما دابا انت ما سولتيش راسك. حيتاش زينهم باسل. لا. حيتاش فيهم واحد العرق قالوا لي. لا، بالعكس. حيت ما كتفهمهمش. حيت ما كيطيبوش المرقه. انت شوف، انا والله الا يدي حفاو ليا غير بالشقه وجافيل وجدان. والصابون. شوف وجدان، عرفتي انا راه ما نكذبش عليك، راه من شحال هادي وانا عيني فيك. قول والله. والله. واش ما نلقاش بحالك في الحداقه وفي الشقة؟ واش شوف شي انا حطني على الجرح برا، غسيل المواعن، التشفيف، الغسيل، ما كنعياش انا ما تنقولش اي، ما تنقولهاش. عرفتي وجدان، انا راه عندي الدار في فرنسا وعندي الدار شوية كبيرة. ماشي مشكل، ويلي داير بحال الروبو. وانا علاش خريديش كبيرة؟ الشقه، كاع ما كيأثر عليا انا الشقة. احسن produit ات ديال الشقة فيك يا العالم. لا لا خويا، انا ولفت جافيل. سمعيني. الليغات ما عنديش معاه. ما كاينش الليغات، غنشريهم لك ونشري لك احسن. عمرك شي جافيل خضر؟ ها ورا ديال الاخرج غنشريه لك. سمعيني واحد الكلمة، انا راه كتعجبيني وباغيك. ونقول لسفيان غنمشي نفرح منال. الهبيله، خواتاتك راه ما باغينش داك الخير. ما سمعتيش مني دويت مع منال؟ قلت لها راه باغي نكمل ديني وبغا نتزوج، قالت لي دابا نشوف لك واحد صاحبتي. علاش ما تقولش اختي؟ وهادشي بقى بيناتنا. منال اولي منال عارفاني انا ملغوطه على الزواج، باغا نتزوج. هي كنت كتقول زعما كتصاحبنا حنا بحال الخوت وهادي. حتى انا اش قلت لها؟ قلت لها لا. وقيل ما دات ما جابت منال، انا نقولها لا ويلي داك هو النهار. قولوا هما دايرين هكا باش نبقى نشق عليهم ونضرب عليهم في التماره ونترس عليهم. انت على خواتاتي يا اختي، ما يعلم الله شحال من عريس فلتو ليا. اش من عريس ولا عروس، وراه وليت كنغير عليك. وراه هادشي راه بادي من شحال هادي. عقلتي ملي كنت كنجي من فرنسا؟ راه كنت كنجي على قبلك. قول والله. كيفاش قول والله؟ انت ما كتحسيش بيا. ايوا صافي دابا نديرو خطوة. والله الا عايب عليك والله. مع سفيان ونضربوا الكحل في الابيض. عطيني عقلك. ما عنديش مع قلة الحياة وداك الشيء ديال. باغا تزوجي؟ انا باغا نتزوج. باغا تسدي فمك؟ ويلي تسدي فمك. خواتاتك ما يسيقوش الخبار. هو سفيان خويا يسيق الخبار. سمعيني ماشي دابا، خليني انا نقولها ليه. صافي. انت ما تقولي والو، انت شوفي قدام خواتاتك حنا راه بحال الخوت. صافي، وحنا اصلا دابا راه بحال الخوت. يا الدمدومه. ايوا تنضربوا الكحل في البيض. انا وراه غنمشي انا. لا انا غنمشي. ما بغيتيش، ما بغيتينيش. وانا باغاك بالحلال. وسكتي. انا باغاك بالحلال. صافي صافي. يلا سالينا. وياك خواتاتك يسيقوا الخبار. صافي كون هاني. غنجيب لك 5 يطرو ديال الجافيل. صافي. شكون اللي قال من بعد هاد الصبر كامل غنتهنى اخيرا من الشقا ووجع الراس ونتزوج حتى انا ونمشي نعيش برا وبيمن بعصام. فتح لي شي محل حتى انا ندير فيه المسمنات وحريشات يموتوا عليه تمايا. يا ربي حمدتك، يا ربي شكرتك، يا ربي تسهل عليا يا سيدي يا ربي. على عصام ان شاء الله نعيش مع حياة زوينة. وعدني انه غادي يدير لي مكتبه فيها بزاف ديال الكتب وداكشي ديال الثقافة العامة، وعدني بلي غادي يشري لي بزاف ديال الموسوعات ودوك الروايات والقصص الطوال وداكشي ديال روميو وجولييت وسندريلا والامير وماشا والذئب. يا ربي تسهل علينا يا ربي. ايوا انت يا منال صبرتي تاعيتي وفي الاخر خديتي عصام بفلوس وبوراقيه، خديتي تشبعي غير ماكياج، ما كاين غير ديورو وما كاين غير سيفورا وما كاين غير الربيح الغالين والسفر كل بلاصة، نعيش الحياة الرفاهية. ولكن انا جيش من projet ندير؟ البنات قولوا لي يا فيقتيني من سهوتي، اش بغيتي؟ انا كنت كنفكر واحد، ولكن قال لك قضوا حواجئكم في الكتمان. سكتي نسمعوها اش بغات. اش بغات؟ تكون شي عكر عاوتاني ولا gloss؟ لا لا دابا نتومايا ديروا زعما بانكم دابا نتومايا مثلا شنو بان لكم، واش spa massage ولا salon esthétique؟ الا بغيتو زعما ديروا شي مشروع شنو يعجبكم ديروا؟ انا الا بغيت ندير شي مشروع غادي ندير شي محل ديال المسمن والحرشه والحريره الكرعين الحمر الراس مبخر. داكشي فيه فلوس اصلا، حنا المغاربة كنموتوا على الماكله. خاصك واحد الحاجه، انا وياك راه عندنا نفس الميولات. هانتي دابا انا غادي نبيع الكتب ديال الطبخ وانت دوك الكتب ديال طيبي بهم، شنو باين لك؟ انت شوميشه هي تخرج في الكتوبه حتى وصفه ما صدقات ليا. لا لا اختي، انا يا يدي ما محتاجش كاع كتوبة ديال. انا كنفكر دابا الا درت الفلوس بغيت ندير مشروع spa massage كيدخلوا الفلوس كثر، ولكن راه حتى l'esthétique كلهم كيدخلوا الفلوس. انا بعدا اختي ما نحتاجش ندير الفلوس حيت هما غادي يديروهم ليا. شكون اللي يديرهم لك؟ الكتوبه، المطالعه. فلوس شغل كيديروا الفلوس. انا غنتزوج بشي واحد غني لاباس عليه هو اللي يدير لي المشاريع. انا بعدا قربت نتهنى منكم. لقيت فارس احلامي. فين لقيتي هاد فارس الاحلام؟ ما نقولش لكم اختي، ويلي انا قربت نتهنى من الشقة ومن التمام. فهمت اني الاحلام ديالي بحال كتفكروا فيهم، راه باقي لهادشي انا اللي عايشاه ماشي نتوما. اختي نتوما ما يمكنش فيكم النكد، خلوني انا نفكر في المشروع ديالي. حتى انا خلوني نفكر في فارس احلامي. بس انا خلوني نفكر فيه. الصبر نتمحنوا اصحابي. هادشي اللي جات سولني انا اللي جيت في الطوموبيل. تعذبوا كيفاش جيتي في الطوموبيل؟ ما قلتش لك جيت في الطوموبيل. ولا يلا دوي معايا انس البارح كاع عاود لي على ال plan اللي وقع لك، كنت باغي نسولك ونسيت صح. واش انت هضره جوج الدار ومشي دي اخبارك دايرة بهم في فرنسا. انس؟ انس صاحبي ولد الحومه اللي ضربوه من ندور عليه بالحاجة صح. وانت كيفاش كتعرفهم شي انس؟ راه صاحبي هضره منا كيعاود ليا كدا الطنطا كثيرة ولد خالتي يا صاحبي. والله الا بقيتي في الدراري بالله صاحبي. قال لي حتى كان غيدير الاوراق ورجعوه refoulé. صاحبي كنت تصبر اصاحبي، اسمح في حقك اصاحبي. وانا في البلاد عطاك ميت، انا في البلاد هنا كنكون دايز كنسمعها في ودني وكندير ليها واللوحه. بلادي خاص الصبر، كون صبرتي صاحبي كاع ما وقع لك هذا المشكل، كون كدير شي وراق ليك اصاحبي. وتيجي قال لك انا ريفو. ترى هضره جابده هضره، سولته قلت لي كيدير مع الغربة، كيدير مع شي فيضان هذه كذا كذا، بقينا جابدين. لا عندي الحق نرجع، عندي الحق نرجع. حتى ما فهمش، قال لي الفرنسية اللي كنتي مزوج بها دارت لك ما عرفت شي plan ولا ما قال لك حتى الفرنسية مزوج. وانت راه عاود لي اخبارك دايرة بوم، وعاود لي اخويا واش انا غنتبعك؟ ماشي وراه دخلت عيطت ليها ودويت معاها ونصلح بيناتكم. هي بعيدة على هادشي، انا راه مزوج بها ووالد معاها، وزيدون ما تضاربش معايا، تضاربش مع باها. حيت وباها مدسر بغيت تجيب لي التصاره وحنا نفسنا خايبة، وانت عارف اصاحبي. هذيك النفس اخويا هي اللي خرجت على جدودنا وعلى بواتنا وعلينا حتى حنا. راه كيما قلت لك في هذا الوقت الانسان يسمع في حقه، يسمع الهضرة ويدير راسو ما سمعهاش، يشوف الحاجة ويدير راسو ما شافهاش. كتقول صاحبي كانت عندك فرصة تقاد وراقيك اصاحبي، عفط على رايبي اصاحبي ديك الساعة. وزيدون اخويا والدينا ربونا على واحد القضية كنحترموا اللي كبر منا، هذاك كيبقى بوها واخا يضربك واخا يدير ما عرفت شنو كيبقى يضربني. في مرتبه بواك دابا باك الله يرحمه كون باقي في الحياة وضربك عرفت تعاود فيه. شوف حتى واحد ما كيجي من مرتبه شي واحد باش تعرف هاد العيب. شي هادي اللي خرجوا هاد العيبه ديال تا مرتبه خويا ولا مرتبه اختك ولا مرتبه امك ولا هادي، حتى شي واحد ما كيجي بلاصة واحد اخر. متفق معاك، دويت لك انا على الرجال الكبار ماشي واحد خوها شي كون كان وقع لك مشكل مع خوها. حتى دي ولا هذا ما عاودش لك على راسو هو. انس هاد انس هذا ما عاودش لك على راسو. ها بارك من الخدمة كنت كنصوفي انا كنمشي ندبر عليه، ها معاود لك عليا انا. راه قال لي هادشي، قال لي خير وسابق وبقى فيه الحال عليك اصاحبي. عبدي الله يدير لك الشاول ديال الخير اخويا عصام وصافي. امين الله يحفظك. قال النهار كامل غنباتو هنايا حنا. لا خويا حنا شوية ما غنباتوش هنايا، غنقول طلقينا اختي الفراجه خليني نمشي عندي ما يدار وساعة وانت كتخمي شنو غتقول. الصراحة خويا ما عندي ما عرفتش منين نبدا لك والله. هادي ابدا من الوسط من الاخر من البديه غطلقينا. ها سيري سيري هاي جاية جاية سيري سيري. الصراحة خويا ايه ما غاديش نسخى بيكم والله، والله وكنفكر ليكم شكون غيولي شقا ليكم، كي غادي تولي الدار غتولي كلها خنون طوط مع دوك الجوجات. علاش تعتازلي الشقة ولا شنو؟ لا لا جا النصيب وتعرفت على واحد ولد الناس الله يعمر ليه الدار. تعرفت على ولد الناس؟ الله يعمر ليه الدار. حنا دابا وليتي تدوي مع بنادم انا شنو؟ لا السيد قصدو شريف، السيد داخل من الباب، داخل من الباب غيجي يدوي معايا انا، ما غاديش يدوي معاك انت. فتحني انا في الموضوع باش يشوفني انا واش باغا ولا ما باغاش، يجي يدوي معاك تلصقني الواحد انا ما باغاش. المهم خويا كتعرف فوجي دابا انا فوجي كتقول لي لا لا والسيد كتعرفو. والله يعمر ليه الدار. شكون هو؟ معقول وعدو خويا بيناتنا خويا العين خايبة، خويا العين خايبة، خويا العين. توحشك الخير. شحال ما دويت معاك. ياك شنو باغا؟ فلوس عاوتاني؟ إلا انا عارف كانت المحبة ديال الفلوس. صافي دير معاهم الخاطر مساكن. كملي لي اختي، شكون هو هذا؟ شكون هو؟ شكون هو؟ ها لا، واحد ولد الناس تعرفت عليه. تما كتقلل الادب بعدا، واحد بالك مع اختو الكبيرة تجيو. وما حنا درياتك، حنا راه حنا خواتاتك. ها هو الفرق ما بين الكبيرة والصغيرة والمتوسطة، هذا هو. هذا راه تابعاني، هذا راه تابعني في حياتي، باغي نبقى نشقى عليها. خويا انا باغا نهضر معاك في واحد الموضوع. يا ربي السلامة. انا باغا نهضر معاك في واحد الموضوع. انا الاولى حيت انا كبر منك. لا حيت انا الصغيرة، انا وانا اللي كبر منكم. انت كنتي كتهضري دابا، انا بدا وانا اللي خصني، انا اللي كنت كنهضر. انا طالع لي الدم، سقت واحد الخبار والله الا تعصبت. ما فخباركم والو نتوما؟ لا. عصام مسكين. مالك ما مات؟ انا شي حاجة هضرت. لبس عليه، مالو مسكين؟ وتي راه رجعوه refoulé. والله الا سقت هاد الخبار، انا في الاول كنت متيق، كان صاحبو جا خدام وبغا يدير المشاريع وكذا، ورجعوها refoulé من الغربة. وانتم عارفين يا خواتاتي، ما كنخبي عليكم والو. والسيد راه مزوج والضارب مع دابا بالفرنسيه. باها مريض في راسو، واحد الشيباني عاصي على ما تيعاود ليا. ناض قال لي كلمة، عصام تا هو مع مريض في راسو، الضارب ورجعوه refoulé. انا العطش نشرب. باغا نمشي موضوع بنتي شي. لا سالينا من بعد. ولا عرف شو غيبقى فيكم الله قاسم. والله الا كنت حاسس غيبقى فيكم والله القاسم. كملي لي اختي، شكون هو الفارس الاحلام؟ لا دابا نفكو حريره عصام مسكين قفيه. كدايرين ضحكه في هاد الدار، انا دايرين فارس الاحلام. دابا يمشي غيجي هاد السيد غيدوي معانا، يمشي غيجي هاد السيد ندوي انا وياه، نتعرف انا وياه، ندير انا وياه. سير اخويا القهوة، سير سير القهوة، سير القهوة، سير اخويا القهوة. الله يستر، انت بيتي كتشرفي الكابليات ديالك كتحركوا. اللهم نمشي للقهوة حسيني. ووجدان الامور ما كتحلش بالدموع، كتحل بالكلمات. بركة من البكا يا اختي، بكاؤك مزعج جدا في الاذنين. وكنبكي على عمري، وكنبكي على حياتي، وكنبكي على الزهر اللي ما عنديش، وكنبكي على الزهر اللي ما عنديش. كاع ما عندناش الزهر ماشي غنتي. شنو بغيت نعرف مالك كتبكي انتيا؟ انا اعترفت لكم اليوم ديال الاعترافات. اش درتي راسي؟ اعترف لكم بواحد السر كنت مخبيه عليكم، قلت زعما وقدوا حوايجكم بالكتمان. هضري دابا يلا. انا عندي لكم واحد الاعتراف، اعترفي انت الاول. عصام. لا العصام كذب عليا وقال لي غنتزوج بيك ويطلع متزوج. كتخوني خصك، كتخونوني بجوجكم. انا اللي قالها لي الاولى. لا انا اللي قالها لي الاولى. شوفي اش كتقولي انت؟ راه ما تقال ثقافة عامة لا ولا يبيك. انا راه قال لي غادي نديك وغنجيبك، انا نفتح لك اللي بغيتي، وانت يا مرتي وانا كنبغيك، وانا رجعت refoulé على قبلك، وانا ما تقولهاش لاختك منال ما كتحملكش. انتما بجوجكم كل خسارة بغاني انا اللي مثقفة، انتما اش بغيكم؟ قال لي هذه معقدة ماشي مثقفة، وقال لي هذه ما كتبغيكش وكتحملش فيك الشعر. نوضوا يا المكلخات، وراه دايرها بينا واخا لوضنا بثلاثة وحنا بقينا حالين فمنا. انا جيبوا لي والله. قال لي غدير لك مشروع. يا ويلو انا ما كان باغي يدير لي مكتبه صاحبتي، ودابا شكون اللي يشري لي الكتوبه؟ انا غيجيبوا لي والله تنحك بها 12. انا والله ما نكذب عليك تندير له عملية تجميل في وجهه. انا عارفه شنو غنديروا ليه. انا لما نكتب عليه واحد الPDF على الرجالة الخائنه راه ما سميتيش شيماء. حرام. انا نجي نقول لكم اش غنديروا ليه. خاصنا خطه. اجي. ما تشدونيش، علاش شاديني؟ ما تشدونيش. غندبحو. لا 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 لا، خايفة عليه. لا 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 خايفة عليه. حبس حبس حبس. انا والله انا ما نقدرش. دويا الخائن ما لقيتي على ما تضحك. بلاش. كل متهم بريء حتى تثبت ادانته. اشنو ادانته؟ شنو ادانته؟ شي ادانة. قال لك تزوجي بيا ولا ما قالش لك؟ قال لك تزوجي بيا ولا ما قالش لك؟ قالها لي. قال لي تزوجي بيا. انا بغيت ما لقيتي على من. ها ها شنو انا؟ شكون هي؟ دواء الحق. ها ها انا حيد لي الشعر ولا علاش كتضحك عليا؟ ما لقيت على من ضحك. غنقتلك غنقتلك غنقتلك. دوي انا سمعي. مجوج علاش كتضحك علينا؟ لا خواتات ما لقيتش على خواتات صحاب. ها ها شوفوا اسمعوني. ناخذ الراس. وانت غتاخدي الرجلين. اش من راس انا؟ انت غنعطيك المخ. لا لا، بغيت الكسيده. انا مجوج فرنسا. غنعطيك نص تحتاني وانت خدي نص الفوقاني ونعطيوني الراس ديالو. انا غنحرقو غنحرقو. دواء الحرام بلاتي. لو وافقوا لك انا بغيك، لو وافقوا لك تزوج بك. ها؟ لو وافقوا لك. شوف، انا عطيني غير مشروع. تذبح. دير لي مشروع. صافي حيد، صافي تشي ندير لك. لكم. ما عندكش فلوس، ما عندكش فلوس، كذاب. اش كتكذب؟ نصاب. اش كتكذب؟ علاش ولد الحرام؟ لا لا لا. علاش ولد الكلب؟ كتسرطوا في البيض. اخويا ما تبقاش كنضربوا مع بعضياتهم. كيدير الصداع. ازعاج. مشاكل هادشي راه. كيدير هادشي، كيدير المشاكل. راه قالوا الناس الاولين، قال لك المقص يلعب شي بيه كيجيب الصداع. كيجيب الصداع. راه نتوما ماشي تجيبوا الصداع، نتوما هما الصداع. راه المقص غيهرب منكم. لا خويا، انا حنا شكون دافعنا كان هز على هذا؟ les Indiens. لا شاف. شكون كان هز هذا؟ انا خويا، انت اللي انا اللي كنت هزاه. علاش؟ هبط خويا. دابا خايفة منه. لا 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 لا، عفاك. دابا خايفة منه. لا. دابا. لا لا. اش كنتي هزاه؟ انا خويا هو اللي ولد الحرام ضحك علينا. ضحك عليكم زعما وجدان ختنا الكبيرة ودايرينك بحال امنا وتردي لنا البال وفوق خالتنا وعمتنا، ساعة انت هي مولات العصابه. كنقول لك ديما خويا ما تبقاوش تدافع عنكم. هي مولات الفكره. ها اللي ربطات واللي جربتها. وبالنسبة لهاد المقص؟ امانه لك تهزه. انا لا. كانت باغا تقطع تحيد لي اللحيه. كانت باغا تقطع. لا، ما كنتي ما تعيدي لي اللحية اخويا. اش نقول لك، كانت ما تعيد. لا خويا، ما نقدرش نقول لك اخويا. ما مركشو، ما حشمشو، ما راعيشو، ما والو. كنا دابا انا تجار فيكم في الحباسات. لا حنا على الاقل نقطعو غنقردو. غتقردو. كونان كونان. خاصنا الخراز اثر عليك الخراز. ها. خويا، قالت لي سفيان انت واخا نربطو على لا لا. دابا نتوما علاش درتو هادشي؟ حيت هذاك دايت فيه الجهاد، كيضحك على خواتات باش. طبعنا بالزواج، انا طبعني باش. انا ندوي، انا ندوي. انت خويا جا عندي انا الاولى اللي باغي. لا، أنا الأولى. مشى خليها عند هادي تهضر. مشى عند هذيك اللي باغي يزوج، مشى عند هذيك اللي باغي يتزوج، في الاخر طلع مزوج اخويا. على الشمال. وما عندوش فلوس. ما عنديش. انا اللي بقى فيا في هادشي كله، انا قال لي غندير لك مشروع ديال l'esthétique وداك الشيء، وصدق ما عندوش فلوس. اما انا ما بغيتش اصلا نتزوج. ما كنتش باغا الفلوس، انا كنت باغا نتزوج. اصل المشكل فين كاين؟ ماشي في عصام، المشكل ما كاينش في عصام. فيهم هما اللي ما كيعاونونيش. المشكل فيكم نتوما. فيهم، ياك اخويا؟ كنتو حاطين راسكم على راسي وتعاودوا لي الكبيرة والصغيره، ما كناش نطيحوا في هذا ال plan. انا نهار سقط الخبار انه راجع refoulé وما عنده والو، ما يكسبش بصله، جيت ريحت معاكم خواتاتي. ها اللي كاين، ها اللي كاين، ها اللي كاين. وزيديو نتوما خواتات، خاصكم تكونوا ماشي خواتات، صحابات، وتحطوا الراس على الراس. تقدروا شي حاجة تخبيوها عليا انا، تحشموا ما تعاودوهاش ليا، ولكن بيناتكم خاصو يكونوا باسرار. والله خويا الا عندك الحق. عرفتي راه ديما كنقولها لهم، كنقول لهم اجيو نحطوا الراس على الراس ونبداو نتسراروا مع بعضياتنا. انا خويا، انا نكذب عليك، انا الصراحة انا كلاني الطمع، انا غرني الطمع وبان لي المشروع، قلت نضرب الطم الساعة على مشروع. لا. انت اش كلاك؟ اودي الله يهديكم ويدير لكم شي شاويت الخير. امين. امين. ونتمنى هاد الدرس تتعلموا منه. امين. امين. والمرة الجاية ما تبقاوش تخبيو والو عليك آمين. على بعضياتكم وعليا خصوصا. انا راه خوكم الكبير، فيا باكم، فيا كلشي. وانت يا استاذه ملي باغا تزوجي، شي تزغريته البنات ولا تزغريته. مثقفة ما كتزغرش. راه جاك واحد العريس. يا ربي يكون كيكذب. خويا راك غلطتي في واحد الحاجه. وجدان اختي الكبيره.